اول زول قال الاجابة الصح بيكسب معانا الجائزة. تعال بيجي يا عمنا، عمنا تعال بيجي. دعم الضوء. دعم الضوء. عمنا الضوء نحن بنجر فوقه عشان نبارك له الجائزة، يصفقوا له تقول جاب جون. الله. والله يا اخوانا كان بتطلع كان السنون تامات، لكن الظروف بس عشان كده جات خفيفة خفيفة. عمنا الضوء نحن بنبارك لك جائزة مقدمه من قناة الشروق، ومبروك عليك. الله يبارك فيك. ودي تبقى لك شنو عربون للعريس. سمع. صفقوا ليه يا عمك الضوء يا زلمة. أيوة. مبروك عليك، نمشي العربية نشوف جاي. بارك لي يا عمنا الضوء الفايز معانا في محطتنا دي. سالنا عن المحاصيل غير البصل، محصول الثاني بتشتهر به، وقلنا البطاطس وجميع الخضروات والطماطم وجميع الخضروات. عمنا الضوء الفايز معانا بجائزة عبارة عن كيلو بطاطس. نحن قدمنا لك هديه، انت ما قلت البطاطس، انا هديناك كيلو بطاطس. سمع. ها؟ سمع. الله يسمع عليك. آمين. عمنا الضوء يا اخواننا فاز معانا بالتلفزيون مقدم من قناة الشروق. صفقة لأحمد. مبروك عليك. نفتح العربية بسم الله. نبدا. الله اكبر.